السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير. بالنسبه لهاد الفيديو هادي غادي نشوفوا فيها ان اكزرسيس اللي فيه شارج ريبارتي ترابيزويدال وعندنا اون ابوي تريبل. غنبداو نحسبوا لا شارج ريبارتي ديال هاد لا شارج ترابيزويدال. هي الاولى، عندنا غران كيو كتساوي كيو كبيره زائد كيو صغيره sur 2 fois L. غنعوضو Q1 اللي هي 150 زائد 50 sur 2 fois L اللي هي 3. غنشوفو شحال خرج لينا في التعويض. عطاتنا 300 ديكا نيوتن. دابا غنحسبو هاد هادي هاد لا ديستانس باش نشوفو فين كتمركز هاد غران كي. ان ا كتساوي جوج فوا كيو ان زائد كيو زيرو اللي هي كيو صغيرة، إلا كيو ان زائد كيو زيرو فوا ال سور تخوا. غنقومو بالتعويض. عندنا جوج في كيو ان اللي هي 150 زائد كيو زيرو 50 زائد 150 فوا ال اللي عندنا هي 3 على 3. غنشوفو شحال يخرج لنا. عطاتنا 1.75. حنا هنا خدامين بسنتيمتر، غنخليوها سنتيمتر. هاد العلاقات خصنا نكونوا حافظينهم، سواء ديال الترابيزويدال ولا ديال التريونغل ولا الريكتونغل، خاصهم يكونوا محفوظين. دابا خرجنا هاد ا اللي هي هاد لا ديستانس هادي هنا فين غتكون غتحط لينا كي. هنا قلنا فيها 1.75. غنشوفوا بي هي 3 ناقص 1.75 اللي غادا تعطينا 1.25. غنحطو هنا 1.25. ودابا غنبداو نخرجوا لي رياكسيون. عندنا لا سوم ديال اف لي اكس زيرو كيكافئ. عندنا هنايا هاد اف ان غتولي هنا اف ان فوا كوس 30، حيت هنا المحاذي للزاويه وهنا مقابل ديال الزاويه. هاد مقابل راه نورمالمون غتجي هنا، يعني غتولي اف ان سينوس 30. وبالنسبه لهاد لابوي تريبل غيكون عندنا ار اش ا وغيكون ار في ا وغيكون لو مومون ام ا ديال هاد لابوي تريبل. هادشي باش كتمتاز لابوي تريبل، كتمتاز ب ار اش ا يعني لا رياكسيون اوريزونتال في هاد لو بوين حنا سميناه ا. كاينه لا رياكسيون فيرتيكال في لو بوين ا، وعندنا ام ا اللي هو لو مومون في هاد لو بوين. غنبداو نشوفوا لي فورس اللي عندنا في اكس. عندنا هذه هي الاولى اف 1 غادا في لو سونس بوزيتيف، حيت حنا ها اكس ها ايغريك. واخا لابوي كاينه هنايا حنا خدامين باكس ايغريك عاديين. كاينه اف 1 فوا كوس 30. شنو عندنا اخر؟ عندنا هاد ار اش ا حتى هي غادا في لو سونس بوزيتيف، داكشي علاش غنديرو ار اش ا ايكال زيرو. غنخرجو ار اش ا اللي كتساوي اف 1 ناقص اف 1 كوس 30
وغتعطينا 346.41 ديكا نيوتن. دابا غندوزو للمومون، لا الاف لي y. نشوفو لا سوم ديال اف لي y ايكال 0 كيكافئ. غندوزو دابا الاف لي y كما قلنا. عندنا هاد اف هابطه لتحت، دونك عندنا موان، يكون موان اف 1 سينوس 30. عندنا كي هابطه لتحت، دونك يكون موان كي كبيره، وغتكون عندنا ار في ا طالعه الفوق، دونك بلس ار في ا ايكال 0. دابا غنخرجو ار في ا. عندنا ار في ا كتساوي هاد اف 1 سينوس 30 زائد كي اللي غتعطينا بالتعويض اف 1 اللي هي 400 سينوس 30 زائد كي اللي خرجنا اللي هي 300 ديكا نيوتن. غنديرو الكالكول. عطاتنا 500 ديكا نيوتن. دابا غندوزو لي مومون بارابور لهاد لو بوين ا، حيت هاد لو بوين اللي عندنا، دونك هو فاش غنخدمو في لو بوين ا. عندنا لو سونس بوزيتيف هو هذا، بالنسبه ل ا المنحى هو هذا. غنشوفو اول فورس عندنا هي اف 1 وغادا في لو سونس انفيرس، دونك غنديرو موان اف 1 سينوس 30 فوا هاد لا ديستانس هادي ما بين لو بوين ا وهاد لا فورس فين كاينه 3 4 5، دونك فوا 5. من بعد عندنا كي، دونك غنديرو موان كي غادا في لو سونس انفيرس، داكشي علاش درنا موان كي. وهاد لا ديستانس هادي ما بين لو بوين ا و لو بوين فين مرتكزه كي اللي هي هاد لا ديستانس هي هادي اللي حسبنا اللي هي 1.25 فوا 1.25. واللي ما خاصناش نساوه هو هاد لو مومون ام ا اللي هو ديال هاد لابوي دوبل، غادي معنا في لو سونس بوزيتيف، داكشي علاش غنديرو بلس ام ا ايكال 0. دابا غنخرجو هاد لو مومون ديال مومون دو روتاسيون ديال هاد لابوي تريبل، غيعطينا اف 1 سينوس 30 فوا 5 بلس كي فوا 1.25. غنشوفو الكالكول. عطاتني 1375 ديكا نيوتن فوا المتر. هكا غنكونو خرجنا الرياكسيون. باش نخرجو ار ا غنديرو ايكال راسين ديال ار اش ا او كاري بلس ار في ا او كاري. ار ا كتساوي ار في ا او كاري زائد ار اش ا او كاري اللي غادا تعطينا 608.28 ديكا نيوتن. حنا غالبا ما غنحتاجوهاش، ولكن الا كانت لا كيسيون هي نخرجوا لا رياكسيون غنديروا راسين ديال لا رياكسيون فيرتيكال او كاري بلس لا رياكسيون هوريزونتال او كاري. دابا غنحسبوا لي مومون فليشيسون. غنقسموا المجالات كما قلنا، ديما التقسيم نديروه وسط لي كوطاسيون. المجال الثاني والمجال الثالث، والمجالات غيكون 0
1 1 زائد 2 3 و 3 زائد 3 6. عندنا المجال الاول ما بين 0 و 1، المجال الثاني 1 و 3، والمجال الثالث 3 و 6. المجال الاول اللي عندنا اللي هو 0 و 1 ما عندنا فيه حتى شي فورس في اليسار، داكشي علاش هذا المجال هذا غنتجاوزوه وغندوزو المجال الثاني اللي هو 1 و 3 اللي فيه لي فورس في القطعه اليسار ديال القطعه ديالنا. لذلك غنبداو بالمجال 1 و 3. دابا حنا في هذا المجال هذا او لو سونس بوزيتيف عندنا هنا لا فورس اللي عندنا في اليسار هي F1 وغادا في لو سونس انفيرس. F1 هابطه لتحت حيت عندنا فورس انكليني. هاد لا فورس انكليني الا كنا خدامين في المومون كنخدموا بهادو ديال لي زيغريك، يعني غنخدموا بهاد F1 فوا سينوس 30 غادا في لو سونس انفيرس كما قلنا. داكشي علاش غنديرو mz de x égale ناقص f1 فوا سينوس 30 فوا. دابا غنضربو في لا ديستونس ما بين هاد القطعه هادي و لا فورس في المحطوطه. عندنا x هو من هاد القطعه حتى اللفه ديال لا بوتر ديالنا، وباش نعرفوا هاد المسافه هادي ما بين هاد القطعه وفين محطوطه f، هاد لو بوين هذا فين محطوطه f، كنديرو x ناقص هاد واحد هذا، x ناقص واحد اللي معروف عندنا هاد واحد هذا اللي كنديرو x ناقص واحد، يعني فوا x ناقص واحد. سالينا لي فورس اللي كاينين في اليسار ديال هاد المجال هذا. غنديرو التعويض ناقص 400 سينوس 30 فوا x ناقص واحد. غندوزو تي إيكغيك دو x. بالنسبة لي زيفور ترونشون لي فورس اللي عندنا هي F1 هابطة لتحت، دونك موان غنديرو موان F1 فوا سينوس 60. ونسيت واحد الحاجة هنايا اللي ما خاصناش نساوها، هي هاد لو مومون هذا ديال الغوتاسيون ديال لابوي. خاصنا في كل مجال في كل مومون فليشيسون خاصنا نزيدوه. غنديرو هنا المجال المنحى الموجب هو هذا، يعني غادي معنا هاد لو مومون هذا حنا كندورو هكا وهو غادي معنا، دونك داكشي علاش غنديرو هنا بلس هاد ام ا هذا ما خاصناش نساوه. سالينا لي فور ترونشون. دابا ندوزو للتعويض mz دو x تي y دو x في المجالات 1 و 3. الى درنا تعويض لو مومون فليشيسون عوضنا لي زيكس بواحد غيعطينا 1375. وإلا عوضناه بلو بوين 3 غادي يعطينا 975. وبالنسبه لي زيفور ترونشون غادي يعطينا ناقص 200. داكشي علاش غنحطو هنا ناقص 200 ناقص 200 حيت ما عندناش لي زيكس، داكشي اللي خرج لينا كنحطوه هنايا. دابا غندوزو للمجال الثاني اللي هو 3 6 3 6. في هذا المجال هذا الاخير اللي عندنا لا شارج ترابيزويدال. هنا غنوريكم كيفاش غنخدموا هاد لا شارج ترابيزويدال. غنرسموها هنا كي 0 وهنا كي 1. غنقسموا هاد لا شارج باش نخدموا تريونغل بوحدو والريكتانغل بوحدو، حيت ما كاينش كيفاش نحسبوا هاد المومون فليشيسون ولي فور ترونشون ديال الترابيز. داكشي علاش كنقسموهم على جوج. وفي هاد التقسيم اللي غنديرو كيخصنا نحسبوا هاد كي 0 و كي 1. كي 0 غتبقى هي يعني 50 ديكا نيوتن
باغ سنتيمتر. ولكن كو ان غتبدل، لاننا هاد كو ان هادي ما بقاتش هي هاد لا بارتي، هاد المسافه كبيره، غتولي غير هاد المسافه هادي. داكشي علاش غنديرو كو ان ناقص كو زيرو باش تعطينا هاد كو ان هادي، حيت حنا خدامين على هاد تريونغل هذا. الا درنا كو ان ناقص كو زيرو غتعطينا 100 ديكا نيوتن باغ سنتيمتر. يعني هاد التريونغل غنخدمو بكو ان اللي هي 100 ديكا نيوتن، وهاد الريكتانغل غنخدمو بكو زيرو اللي هي 50 ديكا نيوتن. دابا غنحسبوا لي مومون فليشيسون. بالنسبه لي مومون فليشيسون غنشوفوا لي فورس اللي عندنا في اليسار كما العاده. المنحى الموجب هو هذا، عندنا اف ان هابطه لتحت، هي اول وحده غادا في لو سونس انفيرس، داكشي علاش غنديرو موان اف ان فوا سينوس 30 فوا هاد لا ديستونس هادي، حيت هاد منه المجال حتى لهاد لو بوين ولا اكس، داكشي علاش غنديرو اكس ناقص واحد باش يعطينا هاد لا ديستونس هادي ما بين هاد المجال وهاد لو بوين. يعني غنديرو اكس ناقص واحد. من بعد عندنا جوج ديال لي كيو، عندنا كيو زيرو و كيو ان. غنبداو بتريونغل هابطه لتحت لو سونس بوزيتيف هكا، دونك موان غتكون عندنا موان كيو ان اللي هي ديال تريونغل كيو ان فوا في ديك لي شارج ريبارتي ديال تريونغل و ديال الريكتانغل اللي كنا خدمناهم في لا بروميير سيونس. يعني كنا حطيناهم في لا بروميير سيونس وغتشوفوهم في واحد الصوره غتطلع لكم هنايا. في تريونغل عندنا Q فوا L سور 2. L شنو هي دابا؟ عندنا X هي هذه، حنا بغينا هاد المسافه هذه ما بين القطعه و هنا فين بدات هاد لا شارج ريبارتي. يعني شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا X ناقص هاد المسافه. هاد المسافه هي 2 زائد 1 اللي هي 3، يعني X ناقص 3. X ناقص 3 على 2. حنا درنا Q فوا L سور 2. هذه فورس غنضربو في لا ديستانس. بالنسبه لا ديستانس حنا دابا خدامين في التريونغل وحنا عندنا القطعه جايه من هاد الجهه، يعني خاصنا هاد لا ديستانس الصغيره ماشي هاد الكبيره هذه اللي طويله. ديجا حنا في التريونغل كيكون عندنا هاد لا بارتي هي 2 sur 3 L وهاد لا بارتي هي L sur 3. داكشي علاش حنا بغينا هاد لا بارتي الكبيره، يعني هاد لا بارتي، داكشي علاش غنديرو L sur 3. L كتعاود نفسها هي X ناقص 3 L sur 3. دابا هادي ولات مومون. سالينا تريونغل غندوزو لريكتانغل. نفس الحاجه الريكتانغل غادي في لو سونس انفيرس هابط لتحت وحنا كندورو طالعين للفوق، داكشي علاش غنديرو موان كيو زيرو. بالنسبه للريكتانغل كنديرو باش نحسبوا لا شارج ريبارتي كيو فوا ال. غنديرو كيو فوا ال و ال هي نفسها، حيت ديك البلاصه فين بدات لا شارج ريبارتي ديال التريونغل هي نفسها فين بدات ديال الريكتانغل. x moins 3 fois la distance كما قلنا ديال الريكتانغل كتمركز في الوسط، يعني L sur 2 L sur 2. داكشي علاش غنضربو في L sur 2 اللي هي x ناقص 3 sur 2. هادي فورس فوا هاد لا ديستانس هادي غتعطينا مومون. دابا غندوزو لي زيفور ترونشون. لي زيفور ترونشون عندنا F1 هابطه لتحت دونك موان غتكون F1 سينوس 60 Q ديال التريونغل هابطه لتحت دونك غنديرو Q1. حنا خدامين بكيو صغار حيت مازالين خدامين في هاد ترابيز، يعني حنا ما فتناش
قاطعين فيه داكشي علاش كنخدمو كيو صغار. كيو 1 فوا نفس الحاجه ديك كيو باش كنخدمو فاش كيكون عندنا تريونغل اللي هي كيو ايغال كيو فوا ال سور 2 باش تعطينا اون فورس. داكشي علاش غنديرو كيو فوا ال اللي هي اكس ناقص 3 سور 2. دابا هادي فورس غنمشيو للريكتانغل عندنا موان حيت هابطه لتحت حتى هي كيو 0 فوا بالنسبه للريكتانغل كنديرو كيو فوا ال. كيو فوا ال اللي هي نفسها اكس ناقص 3 اكس موان هاد 3 هادي حتى البلاصه فين بدات هاد لا شارج ريبارتي. دابا غندوزو للتعويض. غنعوضو في المجالات. المجال عندنا 3 و 6. المومون فليشيسون الى عوضنا هاد لي زيكس ب3 غادي يعطينا ناقص 400. وبالنسبه لي فور ترونشون الى عوضنا لي زيكس ب3 كيعطينا ناقص 200. وإلا عوضناه ب6 كيعطينا ناقص 500. وبالنسبه للمومون فليشيسون الى عوضنا ب6 كيعطينا 0. وهادشي اللي خاص يخرج لينا باش نعرفوا بلي الطريقه ديالنا صحيحه. وباش نختصر عليكم لا فيديو تراسيت ديجا لي كور حيت ما فيهمش شي حاجه دو سبيسيال. ما كاينش ان باساج من لو بلس لو موان بالنسبه لي فور ترونشون. اللي بغى يشوف داك لا بارتي ديال لو باساج الا كان عندنا لو باساج من لو بلس لو موان كيفاش كيكون لو مومون فليشيسون يشوف ليكزارسيس اللي درنا من قبل اللي كاين في لاشين. هو فاش كاين ديك لا بارتي مشروحه مزيان. هنايا غنخرجوا لي مومون فليشيسون ماكسيمال و لي فور ترونشون ماكسيمال. عندنا كيساوي 500 ديكا نيوتن حيت هي اكبر وحده. وبالنسبه لي فور ترونشون ماكسيمال عندنا 1375 هي اكبر وحده ديكا نيوتن فوا سنتيمتر. كخلاصه بالنسبه لا شارج ريبارتي ترابيزويدال كيخصنا نقسمو يعني اننا لو ترابيز نقسموه لتريونغل او ريكتانغل ونخدمو عادي كما كنخدمو لو تريونغل او كما كنخدمو الريكتانغل. وبالنسبه لهاد لابوي تريبل الحاجه الوحيده اللي ما خاصناش نكونوا كنساوها هي نزيدو هاد لو مومون دو رونفيرسمون او بيان لو مومون دو روتاسيون ديال لابوي تريبل اللي ديما كنزيدوه سوا فاش كنحسبوا لو مومون نورمال ولا فاش كنحسبوا لو مومون فليشيسون. وهكا غنكون وصلت للنهايه ديال لا فيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد ليكزارسيس ديال لي شارج ترابيزويدال سور ان ابوي تريبل. السلام عليكم.